Bon, السلام عليكم، صحة عيدكم كاع اللي مشوفوا فينا، عيدكم وعيد عليكم ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا. صحة عيدكم، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. Bon, نحكي لكم juste على واش صرا في تيزي وزو، parce que حنا déjà عايشين في تيزي وزو وحنا كنا مع les portistes اللي داروا افطار جماعي وقرينا donc dans quelques revues هكذاك. Quelques pages. Voilà. Surtout واحد les pages هكذاك. اه سيوال وروح بها وقالوا بلي حنا سلفيه، هذه اولا، premier point c'est تاع سلفيه. الله يبارك، حنا السلفية، الله يبارك. واحد ولحية. سلفية، سلفي déjà عنده لحية اولا، حنا ما عندناش لحية. قميص. قميص. اه والله قميص. قال لك هذوما c'est des futurs terroristes. آه. حنا les futurs، حنا هما les futurs terroristes. يا ترى كاين كلاش في الخزانة زاكي. آه. قال ثاني حنا كنا une dizaine، اذا حنا كنا une dizaine صافي نتوما ما كنتوش، نتوما ب les 200 تاعكم، حنا ب 5000 كنا une dizaine. معليش لا علينا، هذو تما. معليش خلي كنا une dizaine. اه هذو تاع الذر تما كيما معليش. كاش واحد قال لك منا كيما علي بن حاج هو اللي جا آه. هو اللي organisa، هو اللي دار واو صح. يقول لك هاتوا براهينكم ان كنتم صادقين. وراه ورونا زعما كاع اللي هو جا organisa ولا هدر قال لهم راح ن organiser ولا. وكان علي بالحاج يصرا le numéro 1 في les médias. اه يجي يهدر. علي بالحاج زابيه ما كاش منها، déjà علي بالحاج جا le 4، حنا درناها le 5. علي بالحاج il était rejeté parce que ما كاش اللي يتبع علي بالحاج، بالحاج تاع السلفيه اللي قلت انتوما. كانت organisée مولا تيزي وزو ميرابو راح Voilà. بيها. organisينا. Je remercie كريم كاكي ورفيق، هذو تما اللي la page نعرف 1 2 3 أنايا. les فاضل. Voilà. كاع. بارك الله فيهم كاع. كاع. ثاني يهضرونا على la liberté، la liberté في كاع les domaines. حنا رانا libres، نتوما راكم libres. On visait une seule personne، les dirigeants تاع الماك وعلى راسهم فرحات مهني اللي يخدم على اليهود. والله جماعة شارون. معليش نتوما libres، نتوما libres، حنا libres. معليش حنا نتوما درتو عفايسكم، جبتو 200 personnes، كليتو رمضان، بدلتو بينا، normal، y a pas de souci. بصح ما تجيش تحاسب فينا fin après دير حكموا فوتو تاع بنادم داروا له خنزير. هذه صافي بنادم كي ما لقاش واش يدير، ما لقاش بين ما لقاش. هذا هو ال respect و la liberté، هذا هو زعما كي ت respecter نتوما. هذا قال لك وعلاه تصلي في la place معطوب؟ Parce que sacrée la place معطوب. القدس. يا اخي معطوب laïque، معطوب يتقبل كاع الديانات. معطوب ما قالهمش انا ما تصليش قدامي ولا ما تبنيش جامع قدامي. يا اخي معطوب laïque، راكم توسخوا في سمعه تاع معطوب. Déjà on est libre de penser، هذه اولا، libre d'agir. Je n'ai aucune opinion politique، تما ما عندي حتى حاجه. ما نتبع ماني والو. DRS، ما راني قال لك دولة. مليحه، قال لك احنا DRS. معليش انا DRS، انا حكومة. اي ما يعني DRS. ماني DRS، ماني نتبع حتى حزب ولا ما عندي حتى حزب. انا شعبي قبايلي امازيغي وجزيري وعربي و و c'est pas كي رانا نهضروا بالعربيه ما نعرفوش القبائليه. نهضروا عربيه باش باش كاع كاع غاشي ماشي يفهمونا. كاع باش ماشي زعما نفيزيو la قبائلية. Majorité. Bon, على كل حال حنا انا déjà راكم تشوفوا ماني سلفي ما والو. انا في العيد انا درنا لكم فيديو وعلى la liberté ولا chacun pour soi et Dieu pour tous. نتوما بغيتو تكونوا libres باش بناتكم يتعراو، باش يكثروا les bars، باش يغلقوا الجوامع، هذه هي la liberté تاعكم. هي la liberté تاع بنادم تحبس عند بداية liberté تاع عبد واحد اخر. تسمى انت راك libre درتها، وشنو دوكا حنا ثاني libres. ما تدخلش في la liberté. Voilà. يقول لك الوعي و la liberté حاجه كيف كيف. نتوما ماشي واعيين، ما راكش واعي باللي la liberté ماشي غير من جهتك انت، ماشي غير من جهتك غير اللي تبعك انت اللي هو libre. Pas être égoïste. Voilà، انت راك libre، اشرب، اسكر، دير، احرق روحك، دير. انا تاني تراني libre نصلي ولا نصوم ولا الجزائر مسلمه، تيزي وزو مسلمه، بغيت ولا كره، la majorité مسلمه، بغيت ولا كره. تما ماشي ب 200 personnes تاعك اللي جبتوهم من انحاء الجزائر اللي تجي. لا لا، المشكل قال لك يا ودي اصبر، هذه نهضر عليها. هذه فكرتني فيها. قال لك يا ودي c'est pas des jeunes kabyles اللي راحوا زعما داروا الافطار تما. شكون راح؟ قال لك يا ودي جابوهم براويه، voilà، جابوهم pas un peu partout. صح، انتوما منين جبتوهم؟ انتوما جبتوا شوية من بجايه، شوية من بومرداس، شوية من بويرة. شوية من بويره. ما جبتوناش ما حسبوش، ما جبتوناش حسبوش. ناس تيزي، ما هضرناش معاكم parce que نتوما هضرتوا au nom de la liberté تاع كاع l'Algérie، l'Algérie complète. حبيتوها تولي عندها le respect تاع اللي ما يصومش ياكل، ماشي غير تيزي وزو برك اللي فيها la liberté. وعلاش spécialement في تيزي وزو؟ الاخي الغاشي كاع لازم اللي يحب ياكل رمضان على اللي ياكل رمضان غير في تيزي، partout كاين اللي كياكل في رمضان. علاش spécialement في تيزي وزو؟ علاه غير في تيزي وزو؟ Pas de division. Pas de division. معليش. علاش ماشي même pas 200 personnes؟ علاه داروا؟ صح، كلا رمضان انا pour moi respect. واحد كلا رمضان رفدوه la police ضربوه parce que زعما pour vous ما لازم يكون libre، تما libre زعما واحد يخرج عريان برا، سلو سلو راهو libre يمشي كيما حب ويجي قدام دارك يريح هكذا وانت تشوفه هكذا مع فاميلتك كيما حب. Façon هو ولا لا، ما كانش. انا pour moi كاين la liberté. شوف، la liberté عندها قيود، تلحق لواحد البلايص خلاص c'est bon، تحبس la liberté تاعك. Façon ان شاء الله انا ويعرف روحه، ان شاء الله يكون يشوف هذا الفيديو. ان شاء الله تلحق عليك la vidéo. هو عايش في فرنسا، هذه اولا، عايش في فرنسا، عنده liaison مع اليهود parce que هما لم يدعموا، عنده 2 millions d'euros chaque mois. هذا اللي هو يدير كاع هاد العفايس و jamais جا للجزائر، تما يحكم بلي messages. وعلى كل حال هاد la vidéo درناها juste نفهموا شي عفايس parce que بزاف هضروا بزاف في les jours. انا بغاو شغل يوسخوا لي. كي تشوف زعما عباد journalistes professionnels، زعما راكم في ال professionnalisme وحاجه، تقولوا على ناس ما حضرتوش même pas. يا اخي انت journaliste، normalement تحضر وتشوف، ماشي تكتب من البعيد من البعيد. انا شفت حضروا تما، شفت النهار وشفت الشروق، كنت تما انايا. الاخرين ما كانوش. ما كنتوش، ما شفتش. كانوا sur terrain. voilà، اللي ما عندوش شهود كذاب. صافي حكاو. كولك. انا ولا بدعت من راسك. انا امازيغي مرابط، اولا مرابط، والمرابطين جابوا الاسلام، ثم ما عندك حتى حاجة تقول ولا يشرف ران ومن حنا ما سامعين به parce que كيما نقولوا كمشه سيارة كميه. وان شاء الله واحد ما يزعل parce que انا نهضر بالعربيه، قال لكم ما يلقش نهضر بالعربيه. ما عندكش، ماشي t'es pas libre تهضر بالعربيه. T'es pas T'es libre تهضر كاع les langues تاع ال monde، mais تلحق للعربية عندهم هذوهم عند هاد اللي ما عندهم تهضرش عربية. تلحق للعربية على يد نتايا. نصليو. Français، هضر français تاع اللي جاو هنا 130 سنة قتلوا حاربوا وداروا قتلوا جدودنا، هذاك normal، هما يهضروا غير بال français، mais تا شو تلحق تهضر العربية c'est pas la peine. L'histoire des Kabyles ما كانتش كي كان معطوب، كانت avant معطوب. وكان juste pour information، ماسينيسا كان ماشي قبايلي. شاوي. شاوي. سيفاكس مع بوكوس، والله اعلم، مع بوكوس ماشي كانوا قبايلي. شلح. شلحيه. كاين شيبا اللي كان شيبا اللي قبايلي. كان. باش نختموا Essentiel. الفيديو. خلونا من العرب. حبيتوا la liberté، هاي ليكم. عليكم. Liberté هاي ليكم، بصح ما كيما تجوش. لكم دينكم ولي دين. واو. انا ما نسلف حتى حاجة منكم، ما نهضر عليكم، ما ننشر ما والو. انتوما نقبل كاع les religions à part الاسلام. انا نقبل الاسلام ونقبل كاع les religions، هذه واش عندي point fort. Parce que الاسلام صح دين laïque. يتقبل كاع الديانات. وحنا ما نشوش la propagande. هذه هي الله. انا عايش في درع بن خدة، اللي حاب يعني يعرفني ولا انا عايش في درع بن خدة، انا درع بن خدة. قبايلي، راني امازيغي، كاع قبايل تولي الصحراء كاع قبايل. L'Algérie كاع امازيغ ماشي قبايل، parce que شغل حنا ديفونديو la cause amazigh، l'Algérie كاع كاع. امازيغ. هذاك خرجتوا كاع تاكلوا منا، ما خفتوش على تفطروا السكارة في الدولة، حنا نفطروا ربي العالمين. Donc نتوما شوفوا شكون اللي راهو خاطر، شوفوا شكون اللي راهو، شكون اللي زعما بان مليح. علاش نتوما عندكم les médias؟ كاع les pages تاع قبايل اللي كانوا يسوتونيو 1 2 3، كاع les 1 2 3. نشكر كاع les abonnés اللي عاونونا اللي هزوها. Page JSK. Voilà. الحمد لله كما قلت الله على الحق والسلام. عيدكم ونتلاقاو ان شاء الله في ساحة الخير والسلام عليكم. على خير.